دونك في هذا الفيديو نشوفو كيفاش نموديفيو ولا ناجوتيو لي زارتيكل ديالنا. دونك هنايا ندخلو دايما ادمينستراتور 2021 اونطري، تمشيو للمينو توجور ارتيكل 2021 ديما الكود ادمينستراتور. هنا تنختارو هنا تيكون نعطيكم واحد لي جينيرال. هنا تيكون لي بوطون. هنايا نوفو اونجستري سوبريمي. هنا الا بغينا امبريميو لي زارتيكل ديالنا، وهنا الا بغينا نكسبورتيهم اون فورما اكسل. هنا كاين لي زانفورماسيون ديال لي نوفو. بغينا ندخلو شي ارتيكل جديد، هنا تنعمرو الفورميلار. ولا كان شي واحد ديجا هنا تنقبلو لي زانفورماسيون ديالو. هنا هاد لي شي شامب بور لو ريشيرش. لا بغينا نقلبو على شي ارتيكل، اما بالريفيرونس يا اما بالسميه ديالو، يا اما تنعزل واحد من لي جروب اللي عندي، ولا لامبريمونط اللي تيخرجوا فيها. باغ اكزومبل دابا حنا نمشيو نشوفو نو بواسون. انا نو بواسون عندنا الصودا، عندنا او مينيرال. دونك ملي تنكليكي هنايا اختاريت هنايا نو بواسون، تعطينا هنا كاع لي بواسون اللي عندنا. نختارو مثلا الصودا عطيت لها لي زانفورماسيون ديالنا كاملين. الا بغينا نقادو السميه ولا شي حاجه خاطئه ولا حاجه نقدر نسميو نديرو اي موديفيكاسيون في السميه. هنا هادي الجروب اللي داخله فيه، هي داخله دابا في نو بواسون. الا بغينا نكريو جروب جديد نكتبو هنا نيشان الجروب الجديد اللي بغينا، ولا ندخلوها في شي جروب ديجا عندنا، مثلا لي بلا ولا سالاد. دونك غادي نخليوها بواسون، نخليوها بواسون، السميه هي هذيك. هنا تيكون لي زامبريمونت. باغ اكزومبل هنا عندنا 4 امبريمونت 5 امبريمونت. يعني ان هاد الارتيكل في ان امبريمونت يتامبريما على حسب كل امبريمونت. كاين امبريمونت اللي تيكون في لا كويزين، كاين امبريمونت اللي تيكون في عند البارمان اكسيتيرا. دونك هنا تنختارو هاد الارتيكل من ناحيه كوموندا في ان امبريمونت يخرج. دونك اما تختار 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5. الامبريمونت ان تكون دائما هي اللي في لاكيس. دونك تبدا من 2 حتى 5. كومبليمون هذه في حاله ان هاد مثلا هاد الصودا مني تكوموندا اوبليغاتوار خصني ناخذ معاه شي حاجه من هاد لي جروب هادو. هادي فوقاش نحتاجها باغ اكزومبل في الفطورات. ملي تيكون عندنا شي فطور، هاد الفطور ضروري تيكون معاه واحد البواسون. دونك هنايا اوتوماتيكمون ملي تنديرو فطور هنا تنختارو بانه خصو يختار معاه واحد البواسون باش يختار البواسون اللي بغا. دونك انا بحال هاد الصودا معندناش لي كومبليمون، دونك نخليوها 0. هذا لا ريفيرونس ديال الارتيكل. هاد الارتيكل واش بغيتي افيشيوه في لي شوا ولا لا. باغ اكزومبل مثلا كان الارتيكل ما بقاش عندنا واش نقدر نديرو له نو افيشي باش ما يخرجش في لي شوا. وهنا البري، اي لحظه نقدر نبدل الثمن. مثلا ردينا في 6 درهم ونديرو اونغيستري. تيقول واش باغي تموديفي، تندير وي. دونك ها هو هنا تموديفي البري ديالو. دونك ديما ملي تنكليك هنا تندير لي موديفيكاسيون اللي بغيت وتندير اونغيستري. نقدر نبدل حتى الفوطو. دابا عندي واحد الفوطو ندير هنا فوطو، تختار الفوطو ديالي فين حاطها. باغ اكزومبل انا غالبا تكون حاط لي فوطو في السي ارتيكل. تيكون بزاف ديال لي فوطو باش تشوف لي شوا ديالك. باغ اكزومبل هنايا نختارو اي حاجه، نختارو هادي تطلع الفوطو. تندير اونغيستري دائما اونغيستري باش نكونفيرمي لا موديفيكاسيون. بحال تبغيت نكري ارتيكل جديد في وسط مع لي نو بواسون، تندير نوفو، تندير مثلا كوك باغ اكزومبل حتى هو في نو بواسون. غيخرج في امبريمون 2 ما عندوش لي كومبليمون.
تعطالو اوتوماتيكمون واحد الكود اوتوماتيك في حالة تنكونفيرمي بانه تيكون مكاينش هاد الكود هذا. واش بغيتي تافيشا بيان سور يتافيشا. مثلا نديرو 10 دراهم. نقدر نقلب نشوف واش عندي هنايا كوكا. ايوا تنكتب السمية اوتوماتيكمون تيطلعوا ليا لي السمية ديال التصاور. دونك هنايا لقيت هنا كوكا كولا. نشوف شنو فيها. دونك مزيان هي كوكا كولا ثمن 10 دراهم. تندير اونغيستري. دونك هنايا دخلت ارتيكل جديد. في حالة مثلا بغيت نسوبريمي ولا شي حاجة صافي فوا تنكليك عليه نقدر ندير له سوبريمي. يا اما نوفو تنعمر ارتيكل جديد، يا اما تنقلب على شي ارتيكل هنايا نقدر نقلب عليه تختار ان جروب كاين، يا اما مثلا ما عارفش انا فين داخل ولا شي حاجه تنكتبها هي باش بادي. مثلا كوكا تعطينا اوتوماتيكمون كاع لي بادين بهاد الالفابيت اللي بديت بهم انايا. مثلا كوكا باغ اكزومبل انا اختاريتها نقدر نموديفيها، ومن بعد ما ندير موديفيكاسيون تنسجل ديما تسجل ونقدر نسوبريميها. مثلا انا ما بغيتش هاد الارتيكل يبقى عندي تندير سوبريمي صافي. انايا نحيد الريشيرش باش يطلعوا لي زارتيكل ديالي كاملين. دونك يا اما تنقلب الريفيرونس، غالبا الريفيرونس متكونش عارفينو دونك تنقلبو بالسميه، ولا تنختارو شي جروب مثلا نوجو. لا تنختارو الارتيكل اللي بغينا نديرو ليه موديفيكاسيون، تنديرو موديفيكاسيون تنديرو اونغيستري. ما لقيناش ما عرفناش فين كاين تنديرو هنايا ريشيرش اي حاجه مثلا اورانج ولا شي مثلا سالاد. ينفع تكتب سالاد تيطلع لي كاع لي بادين بسالاد، وتنختار الارتيكل ديالي وتندير ليه موديفيكاسيون اللي بغيت، ولا تندير له سوبريسيون. مثلا هاد السالاد بغيت نردو 25 درهم صافي تندير 25 درهم هنايا. نقدر نبدل التصويره الا كانت هادشي شي تصوير احسن تندير اونغيستري اوكي. دابا عندنا نشوفوا هاد الحاله ديال مثلا ديال الفطور مع لي كومبليمون ديالو. دونك هنا في لي كومبليمون ضروري خصنا ندخلوا الارتيكل، حيت لي كومبليمون غالبا تيكونوا يعني تيكونوا تيزادوا ما تيزادش عليهم، يعني تيكونوا فافور غالبا. دونك ناخذ مثلا نو بواسون. عندنا هي الصودا، عندنا اوميرال. تنكريو انا ندير نوفو. اين فوا تندير هنا نوفو تتكريا ارتيكل جديد، يعني تيدوبل هذا. ما ندير اونغيستري تسجل بلاصه اخرى. هنا نديرو نو بواسون نسميوهم نو بواسون pour les petits déjeuners. نقدر نديرها مثلا بي جي. دونك هنا درنا جروب جديد، هنا درنا له كود جديد، هنا نديرو له 0 درهم، وهنا نديرو نو افيشي باش ما يبانش في لي شوا. ندير اونغيستري. دونك هنا لقات كريا ليا واحد الجروب جديد سميتو بواسون بيتي ديجوني. دونك هنا يكون فيه الصودا، يكون مثلا فيه كافي تندير دائما نوفو باش تكري ارتيكل جديد. نو افيشي تا هو 0 اونغيستري. يقدر يكون في مثلا كافي كريم، كافي باغ اكزومبل كافي، ولا نديرو هنايا مثلا لي نوفو لا 0 بوتي تجي. نقدر نختار التصويره مثلا ديال لي باغ اكزومبل. هي عندي هنايا واحد التصويره اوفرير اونغيستري. دونك انا كريت هنا واحد الجروب سميتو نو بواسون بوتي ديجوني. شنو لوبجيكتيف ديال هاد الجروب؟ هما كلهم بزيرو درهم. دونك هنايا لوبجيكتيف ديالو انايا نمشي نختار لي اي ما عنديش لي بوتي ديجوني. افترضوا مثلا من جو افترضوا هذا فطور. هذا الفطور هذا تيكون مع واحد البواسون. دونك غنختار مثلا هذا جو سيترون. غندير هنايا الكومبليمون ديالو هو نو بواسون بيتي بي جي اونغيستري اوكي.
شنو لوبجيكتيف ديال هذا؟ هو انني مني نعاود نحل لابليكاسيون، مني غنختار هنايا درت انا ما عنديش انا بيتيت جيني نديرها واحد كنت درت واقيلا جو سيترون. منين كليك على جو سيترون هيعطيني اوتوماتيكمون شنو غيكون معاه، واش كافي واش لي اكسيتيرا. دونك هذا تيكون بزيرو ديغرام. هنايا بوغ انفورمي هداك السيد اللي غيصايب الفطور بان هاد الفطور راه معاه واحد الكافي. دونك صافي هادشي اللي كاين. دونك توجور هنايا بغيت نعاود ندخل نشوف لي بيتيت ديجوني ديالي، نقدر نزيد شي حوايج اخرين اوتوماتيكمون يطلعوا في لي شوا ديال لي كومبليمون ديال الفطور.